Inch'Allah, on va parler de la préposition du. Et on va parler de l'article partitif du. امتى يا جماعة نحول du في الجملة المنفية إلى de أو ده أبوستروف؟ طيب في أحيان تانية du في الجملة المنفية بتنها زي ما هي ومش هتتحول. طيب بنشوف أحيانا اللي هو la préposition de plus l'article définit le وبنعمل كونتراكتي وتتحول إلى du. طيب في أحيان تانية بنلاقي حضراتكم de ورا منها le ومش هنعملها كونتراكتي تظل كما هي. أسئلة شائكة، لحظات ونرفع النقاب عن هذه المعلومات. أول حاجة إمتى دو تتغير إلى دو أو ده أبوستروف؟ حضراتكم عندما تكون دو ارتيكل بارتيتيف، أما تكون أداة تجزئة. بارتيتيف يعني إيه؟ أداة تجزئة بتيجي بعد فيرب مانجي وبعد فيرب بوار. على سبيل المثال يكون عندي فيرب مانجي وفيرب بوار بيجي ورا منهم بارتيتيف اللي هي مين؟ دو. مثال مول جو مانج دو فروماج. مثال تاني جو بوا دو جو. طيب حبيت أنفي هذين المثالين. هنا مادام فيرب مانجي وفيرب بوار يبقى نحول دو إلى دو أو دو أبوستروف. Je ne mange pas de fromage. Je ne bois pas de jus. ولو عاوز ده أبوستروف يبقى الاسم اللي جاي ورا منها يكون بادئ بحرف الفويال. مثلا je bois de l'eau. بشرب مية. ما فيها je ne bois pas de أبوستروف. يبقى حضراتكم دو تتغير إلى دو أو دو أبوستروف أما تكون ارتيكل بارتيتيف أداة تجزئة اللي بتيجي بعد فيرب بوار وفيرب مانجي. إمتى يا جماعة دو تبقى زي ما هي دو؟ أما تكون مش ارتيكل بارتيتيف، أما تكون اون بريبوزيسيون حرف جر. على سبيل المثال أما أقول إيه؟ j'habite loin du lycée. شايف قدامنا مثال j'habite loin du lycée بعيدا عن الليسي. عاوز في الجملة دي je n'habite pas loin du زي ما هي ما اتغيرتش ليه؟ عشان ده حرف جر مش بارتيتيف. طيب لا هنا لا بريبوزيسيون دو ورا منه لارتيكل ديفيني أداة المعرفة لو بنعمل كونتراكتي إدغام وتحوله إلى دو. أما تكون دي كده حرف جر بريبوزيسيون وتكون دي ارتيكل ديفيني. على سبيل المثال أما يقول لي مثلا je viens أنا آتي de le Caire من القاهرة. هنا ما ينفعش أقولها de le Caire، ما تبقى إيه؟ je viens du Caire. تمام؟ دي كده إمتى دو ولو عملناهم إدغام بقى اسمهم دو. طيب إمتى دو ولو تبقى زي ما هي دو ولو ولا يحصلش إدغام؟ خد بالك أما يكون دوت كده حرف جر فعلا بريبوزيسيون. أما لو ليست ارتيكل ديفيني مش أداة معرفة إنما برونوم بيرسونيل ضمير شخصي. وده هنشوفها بحالة واحدة بس، حالة لو باسي ريسون الماضي الحديث اللي بتكون من إيه؟ فيرب فينير بلس دو بلس انفينيتيف. فأنا لما أقول je viens de visiter le Caire أنا زرت القاهرة، عاوز أحذف اللوكير وأعوض عنها بالضمير المناسب. فعلا حذفتها كمفعول مباشر وعوضت عنها بالضمير لو قبل المصدر اللي هو فيزيتي يبقى je viens de le visiter. يبقى حضرتك أما تلاقي دو ولو ورا منها فيرب دي ما فيهاش إدغام، لكن الحالة اللي فاتت كان دو ولو ورا منها اسم ما كانش ضمير شخصي كانت حرف جر.
أتمنى كلنا فهمنا كده هذه الكبسولة، وتمرين بعد لحظات. Exercice, choisis la bonne réponse. Numéro 1. On aime manger notre poisson. اختيارات دو، دو لو، دو لا. مادام فيرب manger يبقى تجزئة يا الأولى يا الأخيرة. poisson مفرد مذكر هناخد الأولى. تمام. Numéro 2. Je bois notre eau minérale. بشرب مية معدنية. فعل بوار بعد منه بارتيتيف تجزئة. الثانية يا الثالثة بادئة بحرف فويل يبقى اللي في النص. تمام. On ne mange pas poisson. احنا مش بناكل سمك. فيرب manger هو منفي يبقى أكيد هيستبدل بعد منه البارتيتيف التجزئة بيخليها دو، يبقى الحل الصح اللي في النص. تمام. نيميرو 4. Moi je viens نقط جيمناز. أنا آتي، أنا جاي نقط من الجيم، من قاعة الألعاب. فعل يأتي يبقى يأتي من حرف الجر دو. جيمناز مفرد مذكر يبقى قدام منها أداة المعرفة لو. دو مع لو وفي اسم تضغم تبقى اسمها دو الأخير. تمام. نيميرو 5. Il n'habite pas loin نقط ليسي. هي لا تسكن أو مش بتسكن بعيدا عن المدرسة. هنا لوان بعيد عن يعني دو. المدرسة لو ليسي. دو مع لو يبقى إدغام كونتراكتي هناخد التالتة. أما نيميرو 6. Tu viens de faire ton devoir. أنت قمت توا بعمل واجبك. أنت لسه عامل الواجب بتاعك. ده زمن الماضي حديث بس ريسون. خد بالك اللي هو فيرب فينير ودو والمصدر. الإجابة وي je viens نقط faire. اختار دو لو دو. ده عمل ايه؟ ده حذف كلمة طون دفواغ المفعول المباشر وعوض عنه بالضمير لو فعل مصرف، وفعل المصدر يبقى الضمير الشخصي قبل المصدر اللي هو فعل فير. هيبقى عندي دو ولو. ما تغماش يا مسيو، لا ما تغمهاش لأن ده هتبقى حرف جر ولو كضمير شخصي لا يضغمها. يبقى الإجابة الصحيحة هتبقى رقم كام؟ تبقى اللي في النص دو لو. ما ضغمتهاش ليه؟ عشان ده حرف جر ورا منه لو كضمير شخصي وليس أداة معرفة. أتمنى نكون استفدنا من التمرين ومن الكبسولة، وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.